سلام الزينات، واش راكم؟ لاباس؟ ان شاء الله تكونوا كامل بخير وعلى خير. حبيباتي، اليوم جيتكم بوصفه، والله ما نكذب عليكم واش حنسميها لكم، ما فهمتش، راح نسميها لكم ورق السلق. اذا حبيباتي، والله اكله يعني جاتني في بالي من اختراعي، نتمنى انكم تجربوها، تقتل بالبنه تقتل. لقيت عندي الربطه تاع السلق هذيك في الفريجيدير، واش ندير باها واش ندير باها واش ندير باها؟ ادخلوا الفيديو هذه وراح نعطيكم الحل، والحل بنين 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 يقتل. مالا البنات، واش درت؟ هزيت الربطه تاعي تاع السلق، نحيت لها العواد هذوك اليابسين كاملين وما طيشتهمش البنات، راني درت بيهم الشكشوكه تاع السلق. راني بارطاجيت معكم الفيديو تاع شكشوكه السلق déjà قبل. حبيباتي، هنا حطيتها في شوية ماء، ضفت لها كمية قليله فقط تاع الملح، وخليت غير الوراقي هذوكم الخشان هما اللي يتغلاو في الماء. نغليهم même pas 5 دقائق 10 دقائق البنات ونطفيو عليهم، ما تكتروش على 5 دقائق parce que يتهراو في ساعة. اذا البنات، لهنا هاي تغالات، كي بدا يبقبق الماء هذاك رحت directement نحيته، حطيت الورق تاع نهزوهم بالورقة كيما راهي البنات ونحطوها في الكسكاس، نخليوها تستقطر هكاك، ومن بعد نروح نوجدوا la farce اللي راح نديروها من داخل. كما راكم تلاحظوا البنات، لهنا حطيت الورق تاع السلق تاعي في الكسكاس، وجدت بصله فرمتها، ومن بعد زدت جبت صدر تاع الدجاج ودرته فرمته حتى هو، وزدت جبت البنات زوز مغارف كبار تاع الروز، غليتهم يعني نص غالية برك، نص طياب طيبته. ولهنا جبت ال poulet haché تاعي، خلطته مع شوية تاع بصل شوية مع الروز هذاك، ودرت التوابل البنات، درت يعني توابل الدجاج، فلفل احمر حار، فلفل عكري، الكركم، شوية كركم، شوية فلفل اكحل، والملح والابيض تاع العظام، الابيض تاع العظام البنات، وخلطت كلش مع بعضه، خلطت كلش مع بعضها السوا. ومن بعد نبداو نديرو la farce تاع الورق تاع السلق. شوفوا كيفاه نديرها البنات، نحيو العود هذاك كيما نديرو تاع الكرومب، كيما نديرو المحشي تاع الكرومب، و لازم نحيو هذاك اليابس. نحيناه البنات، هزيت la farce تاعي ونديرها كشغل كمية رقيقه فقط، رقيقه خلاه كما تشوفوني انا قاعدة ندير. يعني الفيديو راهو يهضر وحده البنات، وكيما هكا نروحو نحشيو الورق تاع السلك تاعي، واش نديروه ونروليوه كي الاصابع. راني نصور لكم بيد البنات واليد الاخرى راهي تخدم، هذا كامل باه تشوفوا يعني كيفاه راني نخدم بها. ديروا la farce تاعكم، ديروها كمية شغل رقيقه برك. انا هنا درت نص صدر تاع دجاج وصغير يعني ماهوش كبير، بصح جاني كمية الله يبارك ما شاء الله، كمية زكات الله يبارك. لهنا درت المرقه البنات، درت شوية بصل في خط تاع الدجاج، قصيته طروفه هكا كيما راكم تلاحظوا، شوية معدنوس، درت الملح الفلفل التوابل اللي درتها في ال farce درتها في المرقه. لهنا التوابل تاع الدجاج تانا كيف كيف كيما راكم تلاحظوا البنات، ونخليو هذيك المرقه تلبي. لهنا مازالت ما لباتش، بصح نستناها حتى تلبي شوية ونحي منها الدجاج. تحبوا تحمروه حمروه، انا راح عليا الحال parce que صايمه، وجدت يعني وعارضه même temps عارضه جارتي فوق مني صايمين كيف كيف. و la farce اللي قعدت لي درتهم كيما راكم تشوفوا، درتهم زوز كويرات يعني على البركة برك، درتهم شغل دولمه البنات. لهنا كي يبدا تنقص المرقه تاعكم باه تبداو تحطوا الورق تاع العنب، على عنب رحت في الورق تاع السلق. لهنا راهي بطريقتي البنات، يعني ما باش نقول لكم حقيقة بطريقتي يعني والله. درت المرقه وحدي، يعني مهمة ما حبيتش نديرها مرقه حمراء parce que طيبت شوية جاري، حبيتها هذه المرقه كي شغل تكون rose برك فقط. لهنا قاعدة نحط في الورق تاع الاصابع تاع السلق كيما راكم تشوفوا، نحطوهم بالسياسة البنات وما تحركوهمش البنات. ما تحركوهمش خلا خلا خلا، يعني اقفلوا عليهم البرمة وخليوا المرقه هذيك تلبى وحدها مع الورق تاع السلق. لهنا شوفوا كيفاه لبات وغالات. لهنا نطفي عليها، نزيد نرش لها شوية معدنوس، وشهيه طيبة البنات. وهذه هي ميدتي تاع الفطور تاع كي كنت صايمه انا وجارتي. ربي يدوم عشرتنا ان شاء الله، وربي يجعلها ديما ملمومه وعامره علينا ان شاء الله. قعدنا في الكوزينة، فرشنا مطرح كي العزايز وقعدنا، وش نقول لكم، روعه روعه روعه. المهم ما بقى لي الا نقول لكم البنات ان شاء الله شهيتكم في الجنة. وكان هذا هو فطوري، نتمنى ينال اعجابكم، ونتمنى انكم الوصفة هذه تانا تجربوها. ما بقى لي الا نقول لكم في امان الله وحفظه، نحبكم ومع السلامة.